لله أبواب يحج إليها تجلى الهموم لمن دعاه لديها منها وريثة فاطم والمرتضى ورثت خصال الفخر من أبويها من يبكيها نال المراد لأنه عند الإله كمن بكى أخويها هي عمة السادات مفخرة النساء هي زينب صلى العلي عليها الأم فاطمة وحيدرة أبو ولجدها غرر الفضائل تنسب ولسيدي شبان جنات العلا جلت أخوتها وجل المنسب تحلو الصلاة لنا إذا ذكر اسمها مولاتنا فخر الهواشم زينب يكفي العقيلة زينبا يكفيها فخرا بأن تدعى بزين أبيها يكفي العقيلة زينبا يكفيها فخرا بأن تدعى بزين أبيها فاقت نساء الكون لولا أمها نسبا ومجدا من لدن باريها قرن الإله اسم الحسين باسمها صلوا عليها فهي سر أخيها ولدت بيثرب درة عصماء معصومة وبتولة عذراء ميمونة موهوبة حسناء حوراء قد جاءت بها حوراء فاستبشرت بقدومها الزهراء ميلادها سر النبي محمدا وبه تبسم ضاحكا ثغر الهدى يوم إلى الأجيال صار مخلدا في فجره بزغت لنا بحر الندى شعت به نورها الأضواء بشرها بشرها كانت عايم الوادم بشرها بشرها وما تقدر تحل كلفة بشرها حتى الباري بالفرحة بشرها
بولادة بنت علي حامل حمية. شرف عيني ولا أعرف شرفها شرفها، لأن البارع الفرحة شرفها زينب هذه والباري شرفها على كل النساء دون زكية، على كل النساء دون ارفع ايدك ولا تخجل، على كل النساء دون الزكية، على كل النساء. علي غريب يقول وباها وباها زينب ينعرف عزها وإباها، ورب السماء بيها قسم وباها، هذه الفاطمة أمها وباها، علي وجدها النبي سيد البرية، علي وجدها النبي سيد البرية، عليكم علي وجدها سيد البرية. يقول هلت هلت بنت المرتضى عالكون هلت، وبيها الحور والأملاك هلت، ونجوم السماء بالأنوار هلت، تحيي الحورة بالسبع العالية، تحيي الحورة بالسبع العالية، اتحي الحورة بالسبع العلي. علينا علينا يلي بمعتبك تعتب علينا، لن احنا ذكر زينب علينا علينا، لا تنسى تراغيبت علينا، لا تنسى تراغيبت علينا علينا المرتضى وامها الزكية. صلوات نروح للزيارة، نقول للزوار اللي هناك موجودين هنيئا لكم هذه الزيارة العظيمة، والله يرزقنا وياكم إن شاء الله. وش نقول للهاشمية، للهاشمية بلغوا سلامي، هلا بيك للهاشمية، للهاشمية بلغوا بعد أبي أسمع أكثر، للهاشمية للهاش بلغوا بسم الله بدي شوقي وغرامي، هذا هو مرسال مطلع كلامي، يا زيرت زينب بشرف مقامي، يا لزيرت زينب بشرف مقامي، عني يا زوار أدوا التحية للهاشمية، بلغوا جواد اللي برا اسمع، ذكروني باسمي وقت الزيارة، ارفع ايدك برا اي اشوفك، ذكروني باسمي وقت الزيارة، هنيا له الفاس بربح تجارة، هنيا له الفاس بربح، ايه والعند حاجة ينول البشارة،
والعين ده حاجة ينول البشارة والحورة تنطيه أجمل هدية للهاشمية للهاشمية بلغوا بلغوا سلامي عنكم عندي أماني كثرة يا زوار عندي أماني كثرة يا زوار وباب العقيلة مكمن للأسرار تدروني عنها من عتني لقدار وصرت بحسرتي أصفج بدي للهاشمية بلغوا بلغوا سلامي تدروني مشتاق أوصل قبرها هذه الجليلة العالي قدرها عني يا زوار شموا عطرها عني يا زوار شموا عطرها يمكن حياتي ترجع إلي للهاشمية بلغوا سلامي مفضل سهو السهات يقول متعود سنين صيفي بقربها متعود سنين صيفي بقربها ما تهمني الشمس لا حار لهبها زينب إلي ظلال وتفيح حبها زينب إلي ظلال وتفيح حبها وبكل ظهيرة تبرد عليا للهاشمي ارفعها هلا بيك بلغوا سلامي عالذكر عايش حال مصابر يمتل زينب تسمى زاير زاير عالذكر عايش حال مصابر يمتل زينب تسمى زاير لسب خيالي أجمل مناظر قبة ومنارة وحضرة بهية للهاشمية بلغوا بلغوا طلبوا من الله وأهل المعالي بصحن العقيلة تعود الأهالي يا محلى والله ذيك الليالي يا محلى والله ذيك الليالي اللي نقرأ الزيارة عدها سوية جواد ارفع للهاشمية بلغوا فرحنا فرحنا دعانا الشوق للحورة فرحنا فرحنا وعلى نجوم الفرح كلنا فرحنا فرحنا وبقينا نروي محفلنا وفرحنا باسم زينب بالأوصاف البهية
وسايل وسايل بمفاخرها أريد أنشد وسايل وسايل وشوق من القلب جاري وسايل وسايل ألبي الدعوة واتعنل الوسايل ومن عيوني أقدمها التحية يقول وناجي وناجي أحاكي الليل بالفرحة وناجي وناجي لأهل الطيب يدعوني وأناجي وناجي ومركب شوقي مشرع وناجي وناجي يشيل البهجة لكم هالمسيا وهالأبوذية من عندي إليكم أقول أهل الطيب أهل واديان يا ولد الشيخ حيهم حيهم وخل صوتك يوصل لكل حيهم وألف رحمة على ميتهم وحيهم وحي الله اللي جانا بهالمسيا خلاص أشروا إنه ما في مجال كنت بعد بجيب واحد ثاني بس عطاني الإذن ريحنا شوي توكل على الله لا بس خلاص بنعطيكم هوزتين وبعدين نختم بكربلة هوستين يلا زهت أنوار زهت أرض المدينة وشعت الأنوار الفلك هو وسماء يبارك المختار بولادة زينب وحرت علي الكرار بولادة زينب وحرت علي الكرار للزهرة اليوم نهنيها للزهرة اليوم نهنيها للزهرة نهنيها للزهرة اليوم للزهرة اليوم يقول فرحنا اليوم والفرحة كبيرة بولادة زينب الحرة الأميرة بولادة زينب الحرة الأميرة إجينا اليوم يم بدر العشيرة إجينا اليوم يم بدر العشيرة وللكافل جينا اتعنينا للكافل جينا اتعنينا للكافل جينا للكافل جينا للكافل جينا دام ذكرنا الكافل شو نقول احنا شيعة وعدنا أعظم معجزات ولا تقول الشيعة بس بجاية إحنا شيعة وعدنا أعظم معجزات ولا تقول الشيعة بس بجاية الناس صعدت للقمر بالمركبات الناس صعدت للقمر بالمركبات وإحنا رحنا للقمر مشايا واحنا رحنا للقمر ايه واحنا رحنا للقمر وعباس نزورك مشايا عباس نزورك عباس نزورك مشايا عباس نزورك عباس نزورك نجيب لكم المولود ونختم بارك الله فيكم يا مستمعين النظام صلوا على البدر التمام محمد صلى الله على محمد وآل محمد لما بلغت مولاتنا الزهراء عليها السلام شهرها التاسع بمولاتنا زينب عليها السلام
بنت أمير المؤمنين وصي النبي محمد صلى الله على محمد وآل محمد. كان ذلك في الخامس من شهر جماد الأولى في السنة السادسة لهجرة النبي محمد صلى اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد. وكان جدها رسول الله حيا وهو الذي سماها زينب. ولما أتى أوان ولادتها قالت فاطمة الزهراء عليها السلام بنت النبي محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. كنت لا أجد ألما ولا وجعا وكان حملها مثل حمل أخويها الحسن والحسين عليهما السلام. وحين وقت ولادتها أحسست بذلك وما هي إلا لحظات وإذا قد وضعت بها أفضل الصلاة والسلام عليك محمد وآل محمد. صلوات صل على محمد علي بن أبي طالب فاطمة الزهراء الحسن بن علي الحسين بن علي زين العابدين أئمة المعصومين وصاحب العصر والزمان إلهي عج وصاحب العصر والزمان صاحب العصر والزمان إلهي عجل فرج. أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بدون تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد